يوم جديد في قناه شاف ليلى غاسترونومي. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنحضروا مع بعض ان شاء الله بريستيج باللوز والفواكه المعسله. كتجي ثلاثه ديال الطبقات. هنا كيكون طبقه ديال الصابلي، واحد الصابلي اللي غنحضروا مع بعض كيجي رائع والذ ما يكون. كذلك عندي هنايا طبقه ديال اللوز او عقده اللوز بالفواكه المعسله، وعندي هنايا طبقه اخرى من الفواكه المعسله واللوز افيلي. فكنتمنى اذا كنتو اول مره كتزوروا القناه ديالي نقول لكم مرحبا بكم. اشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك، ابوني او سبسكرايب، وكذلك فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وقبل ما نبداو الوصفه ديالنا نقول لكم شكرا بزاف للناس اللي هما كيخليو لي كومونتير بالكلام الطيب. شكرا والف شكر لكم. وبداو بسم الله على بركه الله بالمقادير وطريقه التحضير. بسم الله نبداو على بركه الله. عندنا غادي نبداو بالعقده ديال اللوز اللي هي الطبقه اللي كتكون في الوسط. عندي هنا 500 غرام ديال عقده ديال اللوز، يعني العقده وعابرينها 500 غرام، يعني ماشي اللوز بوحديته 500 غرام. يعني الا كانت عندنا العقده ديال اللوز اللي هي اللوز مع السكر، يعني هنا مثلا ممكن تكون عندنا 400 غرام ديال اللوز اللي مفسخينو وناشف ليله كامله وطحنينو مع 200 غرام ديال السكر كلاصي، فكيعطينا 500 غرام ديال العقده ديال اللوز. اوكي دونك هذه عندنا نص كيلو ديال عقده اللوز. عندي هنايا 40 غرام ديال الزبده بوماد. عندي قشره ديال الحامض، القليل جدا من الفاني. عندي هنايا 50 غرام ديال قشور البرتقال مقطعين رقاق بزاف معسلين. عندي هنا 100 غرام ديال الفواكه المعسله مقطعه رقيقه جدا جدا، اللي هي هادو هما الفواكه المعسله. اوكي كناخذ منها 100 غرام تقريبا. كتجي بواطه في كتكون فيها 100 غرام. انا بقات لي منها غير هاد شويه. كنشدوها ونقطعوها بالموس رقيقه جدا. فغادي نخدموا هاد العقده مع هاد المكونات كلها. نديرو واحد النقيطه ديال الفاني، وإلا كان عندنا فاني بودغ ممكن نديروه. نضيفو الزبده، قشور ديال حامضه، وهاد الفواكه المعسله. اوكي غنخدموا هادشي كامل مع بعضياتهم مزيان حتى كينسجم لينا الخليط جيدا، ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. كيف كتشوفوا كنبقاو نخدموها مزيان حتى كتنسجم لينا داك العناصر كلها مع بعضياتها. واللوز راه كيبغي الخدمه كيف ما كنقول لكم دائما. صافي ها هي تجمعات لينا كتصبح على هذا الشكل، وغادي نطلقوها دابا باش نكملوا الخدمه ديالنا ان شاء الله. الو من بعد كناخذ واحد البلاستيك غذائي، عندنا بلاك، وعندي هاد الطابع على هاد الحجم هذا. فغناخذوا كميه من هاد اللوز وغادا نطلقوا بين هاد البلاستيك. السمك اللي حبينا، بغيناها تكون رقيقه بغيناها تكون غليظه. انا غادا نديرها مويان، يعني بين وبين. وهذه كذلك من ضمن الحلويات اللي هي كتجي سهله في الخدمه. سي فغي فيها يعني قوام شويه زايد، ولكن راها كتجي هائله. صافي غادي نبدا نقطع، نشوف غير واش يعني حجم واحد، ما يجيناش وحده كبيره وحده صغيره، ونبدا نقطع بهاد الطابع. اوكي كتجي على هاد الشكل بحال هكا. هاد الحجم راه مزيان. صافي كنوضعوها في صفيحه الفرن. اوكي
نخليوها ترتاح غير شويه هذه، بلاش ما نخليوها تبات، غير ترتاح لينا شويه وكندخلوها للفران كطيب. وهي ما كطيبش يعني، كتاخد فقط واحد 10 ديال الدقائق. الفران كيكون سخون وكنقصولو العافيه. صافي غنكمل الكميه اللي عندي ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. ودابا غادي ندوزو باش غادي نخدمو البسكوي اللي هو كيكون من التحت. غادي نحتاجو لهذا البسكوي. عندي 50 غرام ديال بودر داموند، يعني ممكن ناخدو هكا جاهز، والا كان عندنا غير اللوز فممكن نطحنوه بالقشرور ديالو ماشي مشكل، ونعبرو منه 50 غرام. عندي 50 غرام ديال الزبده، 50 غرام ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، و50 غرام ديال السكر كلاصي، يعني كلهم 50 غرام 50 غرام. كذلك عندي شويه ديال الملحه، وعندي القليل جدا من الفاني. هذا البسكوي راه كيجي من ألذ واسرع وانجح ما يكون. وغادي نحتاجو لهذا البسكوي ان شاء الله واحد القطعه اللي هي صغر من القطعه الاولى اللي صيبنا بها اللوز. هذه القطعه الاولى، وهذه القطعه الثانيه اللي غادي يعني كيكون فرق بيناتهم غير شويه، يعني نفس الشكل، لكن هذه صغر من هذه شويه. علاش ما قطعناش او علاش ما غاديش نقطعوه بنفس هاد القطعه ديال العقده اللوز؟ لانه هاد البسكوي شويه كيسيح، يعني كيتبدل الحجم ديالو. فاذا قطعنا بس قطعه صغر منه بشويه يلاه غادي يجينا قد هذيك العقده ديال اللوز. فنبداو على بركه الله بطريقه التحضير. كناخذ واحد الاناء كنوضعوا فيه الزبده، يا اما بوماد. الا كانت بوماد فهي كتسهل علينا في الخدمه. انا جبتها غير من الثلاجه، ما حدنا كنخدموها وهي كترطاب لينا في يدينا. فغادي نخدموها هاد الزبده والسكر كلاصي وشويه ديال الفاني حتى كتطلق لينا هذيك الزبده. عاد كنضيفوا عليها الدقيق والبودر داموند. فانا غادي نخدم هاد الزبده مزيان. فكنحصلوا على الزبده بحال هكذا كتولي على شكل بوماد. غادي نضيفوا لها الان البودر داموند، وكذلك هذاك الدقيق مع رشه ديال الملح. وفقط غادي نجمعوه بالاصابع ديالنا، يعني بلا ما نعجنوها. وهاد الصابلي ممكن نخدموا به حلويات وحدين اخرين، نديرو هكا كبسكوي الوليدات ديالنا، كيجي هائل، احسن من اللي كيتشرى من الزنقه. صافي من بعد ما خدمناه غادي نجمعو بحال هكذا وندخلو للثلاجه كيرتاح واحد المده ديال ساعه حتى كتعاود هذيك الزبده كتقبض في راسها. هانتوما كيف كتشوفوا، ونعاودو نخرجوها باش نخدمو بها ان شاء الله. غندير انا دابا في الثلاجه ترتاح ونعاودو نتلاقاو. من بعد ما كترتاح لينا هذيك العجين فكنطلقوها فوق ورق الطهي، او ممكن فوق ورق اولا بلاستيك غذائي. فكناخذ هذاك الطابع اللي قلت لكم تيكون صغير من الاول، وكنبداو كنقطعوه بهذا الشكل. صافي كنوضعوه في صفيحه الفرن وندخلوه يطيب. ما تياخذش وقت كتير، غير يتحمر وكنزولوه. بطبيعه الحال العافيه ضروري تكون مهيله باش ما يتحرقش لينا، يعني يجينا فقط لون مذهب. صافي غادي نهزوه بهذا الشكل بحال هكا. هانتوما كيف كتشوفوا الحجم ديالو تيكون صغير، لكن ملي كيدخل الفران بحكم انه فيه الزبده فكيسيح واحد شويه. انا غادي ندخلو الفران ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا باقي الطبقه الاخيره اللي غادي نحتاجو لهاد الحلوه. الطبقه الاخيره اللي غادي نحتاجو لهاد الحلوه فغادي نحتاجو هاد المول اللي هو تيكون على شكل ورده، مول سيليكون كيتباع عند اللي تيبيعوا الاشياء الخاصه بالحلويات.
ممكن نستعملوا اي مول سيليكون كان متوفر عندنا. فعندي هنايا 100 غرام ديال الفواكه المعسله مقطعه طريفات صغار جدا. عندي هنا 125 غرام ديال اللوز افيلي اللي محمر ومهرمش، كتهرمشوا غير بالايد، كتبقاو تبركوا عليه بالاصابع حتى كيتهرمش. وفي هذه الكاسرونه كان عندي 2 معالق كبار ديال الناباج، ومعلقه كبيره ديال الجليكوز، ومعلقه صغيره ديال الزبده. غادي نحط هذه الكاسرونه فوق العافيه حتى يذوب لينا هذاك الخليط ديالنا. عاد من بعد غادي نزيد عليه اللوز وهاد الفواكه المعسله. وفي الاخير من بعد ما كنزولوا الكاسرونه من على النار عاد غنضيفوا لها واحد شويه ديال الفاني. كيف كتشوفوا من بعد ما كيكشكش هذاك الخليط ديال الجليكوز والزبده والناباج، فغنضيف ليه الان هاد الفواكه المعسله واللوز، ونعاود نرجعهم فوق النار مره اخرى حتى كيعاود مازال هذاك الخليط كيعاود يذوب مره اخرى ويتهلك لينا هاد اللوز والفواكه المعسله. عاد غادي نزولو من على النار. اذا من بعد ما خرجنا من فوق العافيه فغادي نزيدو فقط القليل من الفاني، وغنخليوه حتى كيبرد لينا هذا الخليط شويه باش نقدروا نشكلوه في هذاك المول. عاد نكملوا التزيين ديال الحلوه ديالنا ان شاء الله. من بعد ما كتعلك لينا هذيك اللوز ولي فروي كونفي، وهنا عندنا الصابلي اللي وجدنا مع بعضنا، وعندنا كذلك العقده ديال اللوز اللي كذلك حضرناها. فكيف ما قلت لكم غادي نحتاج لهذا السيليكون على شكل ورده، وغنحتاج الجليكوز باش غادي نلصق بيناتهم. دونك اول حاجه غادي ناخذ الصابلي، غادي نوضع القليل من الجليكوز هكذا في الوسط، وغناخذ عقده ديال اللوز كذلك كنوضعها على الصابلي هكا، كنلصقوها مزيان مع بعضياتهم. ثم غناخذ واحد شويه د الجليكوز مره اخرى وغادي نوضعها هكا في الوسط، وغناخذ شويه من الحشو نكوروه بحال هكذا. كناخذ هذاك السيليكون وكنوضع هكا في الوسط بهذا الشكل، نضغطوا عليه باش ياخذ الشكل ديال الورده صافي، وكنزولوه برفق بهذا الشكل فكيعطينا الشكل ديال الورده. ثم كنوضعوه هنايا في الوسط بحال هكا صافي كيف كتشوف. وهنا في الوسط ممكن نوضع عقيقه فضيه ممكن نزين بها، فغنعاود معكم واحده اخرى كما قلت لكم. كناخذ شويه ديال الجلوكوز كنوضعو في الوسط، ثم كناخذ عقده ديال اللوز كنوضع كذلك فوق منا، ونحاولوا اننا نشكلوها على داك الصابلي. ثم غناخذ شويه من الجلوكوز كذلك كنوضعو في الوسط، ناخذ كميه من هذا اللوز واللي فروي كونفي كنوضعها هكا على المول، وكنبدا كنضغط باش كيتشكل ليا الشكل ديال الورده بهذا الشكل صافي. وكنزولوها بحال هكا وكنوضعوها على الحلوه ديالنا بهذه الطريقه. هاد الجوانب كنلصقوها هكا مع هذيك العقده ديال اللوز باش كتبقى مثبته، وكنحصلوا على الحلوه ديالنا بهذا الشكل. وهنا كيف قلت لكم غادي نوضع عقيقه فضيه باش كتزيد تعطينا واحد اللمسه اخرى لهاد الحلوه. فانا غادي نكمل حتى نسالي الحلوه ديالي ونشوفوها ان شاء الله في الشكل النهائي ديالها. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا، فكتجي من ألذ واروع ما يكون، وكذلك راقيه في الشكل ديالها هانتوما كيف كتجي. فكنتمنى ان شاء الله الا عجبتكم الوصفه وكذلك عجبكم الفيديو خليو لي لايك وبارطاجيوه ما بين الاهل والاصدقاء ديالكم. وكذلك كنتمنى انكم تشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك ابوني او سبسكرايب، وكذلك فعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عبر القناه.
فخليت لكم راحه، والى وصفه قادمه وفيديو قادم باذن الله.